الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وعن الديلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فقد شافه لي. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. وقال الشبلي لمن قال: أوصني عليك بكلمات الله وبكلامه ودع سواه وكن معه. القرآن لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أكبر الله أكبر الله أكبر. وعن الديلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فقد شافه لي. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. وقال الشبلي لمن قال: أوصني عليك بكلمات الله وبكلامه ودع سواه وكن معه. القرآن لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر. وعن التيمم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فقد شافه لي. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. وقال الشبلي لمن قال: أوصني عليك بكلمات الله وبكلامه ودع سواه وكن معه. القرآن لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أكبر الله أكبر الله أكبر. وعن التيمم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فقد شافه لي. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. وقال الشبلي لمن قال: أوصني عليك بكلمات الله وبكلامه ودع سواه وكن معه. القرآن لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.